اشتراك وفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار منه. متنسيش تعملوا لايك، ويلا بينا بقى نبدأ الفيديو مع بعض. النهارده بقى فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله هيعجبكم. روتين النهارده كده في المطبخ. انا بحب اعمل كده مثلا قبل ما انام كل مثلا يومين ولا حاجه، عشان اريح دماغي لما اقوم من النوم ميبقاش ورايا اي حاجه في المطبخ. وطبعا خلينا متفقين كلنا ان طول ما المطبخ نضيف انت تحسي ان الشقه كلها نظيفه. يعني طول ما مطبخك بيبقى نظيف ومفهوش مواعين، مفهوش حاجه محتاجه تتعمل، تحسي ان الدنيا كلها نظيفه، ولو عملتي البيت كله مش هتحسي انك تعبتي، فاهمه؟ فاهم حاجه هو المطبخ. دخلت بقى كده على المطبخ، قلت افضي الدرج ده. عارفين بيتبهدل بسرعه، فقلت افضي المعالق منه واغسله وارجعه وارص كل حاجه مكانها تاني. انا بعمل الروتين ده كده بالليل قبل ما انام. فيلا بقى اتشجعي كده وقومي معايا، خلصي كل اللي وراكي عشان تنامي كده وضميرك مرتاح كده وتصحي بالك رايق. فقومي كده تشجعي بيا وشوفي كل اللي وراكي وخلصيه عشان تبقي مرتاحه. فغسلته بقى كويس ونشفته، بعدين حطيته، قلت ارص بقى كل حاجه تاني في مكانها. رجعت بقى كده كل حاجه مكانها، بعدين اشوف ايه تاني كده ورايا وهخلصه. انا المطبخ عندي مفيهوش حاجات كتير، بس انا كنت محتاجه اعمل ورا البوتاجاز عشان ما كانش نضيف وكده، وكان بقالي فتره ما عملتوش. فقلت انضف المطبخ كده تنظيفه محترمه واشيل البوتاجاز واعمل وراه. جبت بقى طبق كده، حطيت فيه ميه وحطيت فيه صابون مواعين وحطيت فيه حبه كلور. وقلت بقى انا فيه كده الكوبايات، انتوا عارفين الكوبايات من المطرح الشاي او العصير او اي حاجه ما بتقعد فتره كده ما بتتغسلش كويس بكلور فبتصفر. فقلت كده انقعهم كده كلهم في الطبق ده كده لحد ما اخلص حاجه تانية ورايا يكونوا نضفوا كده، وابدا اغسلهم بقى وارصهم مكانهم. انا كنت سبتهم فتره خلاص، فقلت بقى ايه، ابدا اغسلهم. يا ريت يا جماعه لو الفيديوهات بتاعتي بتعجبكم تحسوني بكده وتسيبوا لي لايكات وكومنتات عشان احس ان انتوا عجبكم المحتوى بتاعي، وابدا انزل لكم فيديوهات تانية اكتر، عشان انا مش لاقيه خالص تفاعل على الفيديوهات، ومش كل المشتركين عندي بيشوفوا الفيديوهات. فيا ريت بجد لو عجبكم الفيديو ده تشجعوني ان نعمل فيديوهات تانية كتير. وباذن الله باذن الله الايام الجايه انزل لكم فيديوهات كتير وروتينات كتير تعجبكم وتتشجعوا بيا باذن الله. خلصت بقى الكوبايات، جبت الازازه دي بتاعت الزيت. لازم بتتنضف كده كل فتره، لان مطرح الزيت وكده بتبقى شكلها مش حلو من بره ولا من جوه. بحط فيها كده حبه صابون معين واحط فيها ميه سخنه. يعني نضفت اللي جواها الاول، بعد كده برضو ايه نقعتها كده في الميه بالكلور دي شويه عشان تنضف من جوه. وجيت بقى بدات كده افضي كل حاجه على الرخامه وانقعها عشان كده كل حاجه تبقى مغسوله ونظيفه. الواحد بيبقى نفسيته مرتاحه لما تبقى كل حاجه حواليه نظيفه بجد. ولا يا جماعه انا عارفه طبعا كلكم نضاف وزي الفل وكل حاجه، بس انا بحكي لكم او بكلمكم عن تجربتي انا الشخصيه. يعني انا بحب كل حاجه تبقى حواليا نظيفه، وفعلا النظافه من الايمان يعني زي ما بيقولوا. فحاولوا كده تبقى كل حاجه حواليكم نظيفه ومترتبه، هتلاقي دايما انت مرتاحه وحاسه ان انت ما وراكيش اي حاجه. يعني انا مثلا لما يبقى ورايا مثلا حاجه في البيت محتاجه تتعمل او كده، بحس ان انا دايما شايله هم الحاجه دي، او ان انا دايما مش مرتاحه لحد ما فعلا انضف الحاجه دي برجع ارتاح بقى. فانا بحب اعمل كده اول باول عشان ما بحسش ان انا شايله هم حاجه او ان انا ورايا حاجه محتاجه تتعمل. الحمد لله يعني. جبت بقى الحوامل كده بتاعت البوتاجاز وقلت انضفها. قلت انضفها كده واغسلها واسيبها تتصفى لحد ما اعمل باقي البوتاجاز. فغسلتهم غسله حلوه كده وقلت اشطفهم، وبعدين بسيبهم بقى يتصفوا على مهلهم خالص لحد ما انا اكون خلصت بقيه حاجه البوتاجاز. جبت كمان العيون والحاجات دي بتاعتها وقلت اغسلهم واسيبهم يتصفوا كمان. كده كده ايدي في البوتاجاز على طول بعمله، بس انا كان بقالي كام يوم ما عملتش فيه حاجه بصراحه، فقلت اغسله كده غسله حلوه واسيبه يتصفى لحد بقى ما اغسل البوتاجاز. عايزه اغسله كده غسله حلوه من بره ومن جوه واعمل وراه كمان. انا بعمل البوتاجاز ده كده كل اسبوع، يعني كل يوم بغسله عادي، بس بحب اعمله كده تنظيفه محترمه من جوه ومن بره كل اسبوع. بصوا بقى انا جيت هنا عشان كنت ناويه بصراحه انضف الالومنيوم ده بصراحه، بس بعد كده لقيته مش بينضف، وده معايا كمان من قبل العيد الكبير، فقلت لا انا هشيله. بعد ما غسلت نصه كده قلت لا انا هشيله واغسل البوتاجاز كده وانضفه لحد ما ان شاء الله بكره ولا اي يوم انزل ابقى اجيب واحد جديد غيره يعني وافرشه. فبدات كده بقى شلته وطبقته كده عشان ما يعورش حد، وشلته
شلت كمان اللي على ظهر البوتاجاز. بصوا اصلا تحت البوتاجاز نضيف زي الفل، ما فيهوش اي حاجه، بس انا قلت برضه اغسله لان بقالي كتير ما اتغسلش يعني، فقلت اغسله بقى كده وامسحه. انا بحب احط الورق الالومنيوم بتاع البوتاجاز ده بصراحه، فتره بيريحني وبيخليني ما مديش ايدي في البوتاجاز كتير، يا دوبك بغسله من فوق بس. انا كنت خلاص غسلته بقى وقلت اجيب فوطه وامسحه. بصوا بقى بيلمع ازاي. الستانلس ده هتلاقيه نضيف لانها على طول تقريبا من ساعه ما اتجوزت يعني، وانا على طول بغطيه بورق الفويل، فعلى طول نضيف، فهتلاقوا الستانلس بتاعه نضيف زي ما انتم شايفينه كده. مسحته بقى وقلت كمان اعمل ازاز ونضفته. وعندي الحته اللي بتاعت الشباك دي مطرح شنفور البوتاجاز على طول مطرح الدهون وكده، فبتتبهدل بسرعه، فقلت اغسل الحته دي، بغسلها على طول عشان ما تلمش دهون يعني وكده. فقلت بقى كده امسحها، غسلتها غسله حلوه، وبرده هجيب الفوطه وامسحها. وبرده هعمل انا بحب اعمل الحته القريبه قوي من البوتاجاز، انا عندي شفاط بس ايه الحته القريبه من البوتاجاز دي لو في بتقلي اي حاجه في زيت وكده بيجي عليها. كمان الحته السيراميك اللي جنبه ده، فقلت اغسله كده برده وامسحه عشان يبقى كل حاجه حوالين البوتاجاز نضيفه. جيت بقى هنا عند العيون، قلت برده اغسلها. انا ساعات بفكهم وبرقعهم عادي، بس انا بصراحه قلت ما مش مستاهله يعني، انا اغسلهم كده من بره وانشفهم بفوطه نضيفه هيبقوا نضافوا زي الفل. وبرده غسلت الازاز بتاع البوتاجاز من تحت، يعني غسلت وش البوتاجاز كله. هجيب بقى كده فوطه وابدا بقى انضفه كده من بره، الم الصابون يعني. بصوا هيبقى بيلمع ونضيف وما فيهوش اي حاجه اهو زي ما انتم شايفين كده. هنضف العيون بتاعه البوتاجاز كويس عشان ما يمسكش فيها صابون، وبرده المرايه من تحت وكله. هو البوتاجاز بقى بيلمع زي الفل. هبدا بقى احط الكفر ده بتاعه اهو زي ما انتم شايفين، هربطه. شكله حلو قوي. كان عندي اللي هو ال 3 دي بس تقريبا بطل ينزل منه لان سالت عليه كذا مره ما لقيتش يعني، ففرشت ده بقى كده. وهرجع بقى كده كل حاجه البوتاجاز مكانها، كانت اتصفت خلاص. هرجع بقى كده كل حاجه مكانها. وبعدين بقى هشيله عشان انضف وراه، يعني هقربه كده لقدام شويه عشان انضف وراه، عشان يبقى كمان ايه كل حاجه في الجنب ده بقت نضيفه. خلاص كده البوتاجاز بقى نضيفه زي الفل. هبدا بقى كده ازقه معاكم. انا مش عارفه اصور لكم وانا بعمل وراه لان المكان ضيق، فمش عارفه احط الرينج لايت يصور يعني. فكده كنت خلصت خلاص وراه. وجيت بقى هنا كنت نقع بقى المقصات والحاجات بتاعت الرخامه كده كلها، فقلت بقى اغسلهم كده واسيبهم يتصفوا عشان ايه ارجع بقى كده كل حاجه مكانها. كل حاجه كده بغسلها، ببدا بقى كده اشطفها واحطها بقى تتصفى. بعدين بقى نرجع كل حاجه مكانها ان شاء الله. يبقى كده خلصنا ايه المطبخ، فاضل لي الرخامه التانية بس هعملها معاكم برضه. لو انت وصلتي من لحد هنا من الفيديو مش تعملي لايك، انت حلو كده زيك. و إيه لو انت اول مره بتشوفي القناه بتاعتي اشتركي في القناه عشان عيلتي تكبر كده وتنور بيكي، وسيبي لي كومنت اللي انت جديده في القناه عشان نعرف ارحب بيكي. خلاص بقى كده سبتهم هنا يتصفوا، وهبدا اركب بقى البتاعه دي. بحط فيها بقى بلم فيها كل بقى الحاجات اللي بستخدمها، المعالق وكده السيليكون. وبدات ارجع كل حاجه مكانها. وازازه الزيت بصوا بقت نضيفت وبقت بتلمع ازاي. هبدا بقى املاها. انا عندي ازازه الزيت اللي زيها هي جنبها ورا نضيفه مش بستخدمها كتير، فازازه الزيت هي بتتبهدل فغسلتها. همسحها بقى كده من بره عشان لو نقط عليها زيت ولا حاجه. وهجيب العلبه بتاعتهم دي همسكها اغسلها عشان تبقى كل حاجه كده نظيفه. اشيل بقى الحامل ده من هنا. هبدا بقى اغسل هصبن كده الحيطه كويس بالرخامه، وهبدا امسحها عشان ارجع بقى كل حاجه على النظافه. جربي اعملي كده، انتوا اكيد بتعملوا كده كل حاجه، بس لو انت مش بتعملي كده جربي اعملي كده قبل ما تنامي وهتصحي من النوم بجد التاني. بعد ما كنت هحط السكاكين مكانها هنا، لا قلت اشيلها بقى واغير كده النظام شويه عشان ايه
التغيير بقى مريح يعني وكده، فقلت اغير. حطيت بقى دول هنا. اعمل البهارات مرة على الرخامة التانية. هبدأ امسح بقى، امسك كده علب البهارات امسحها كويس، وهغسل برضو الحامل بتاعهم وهحطه هنا. انا برضو هغير النظام ده تاني، فما كنت محتاره بصراحه احطهم ازاي، يعني كنت محتاره قوي. بس قلت ايه بعد ما حطيته، قلت لا اغير في شكله بقى، انقل ده من على حرف واجيب التاني هنا. هتشوفوا كل حاجه معايا دلوقتي. قولي بقى ايه رايكم في النظام ده، كده احلى ولا الاول احلى؟ اكتبوا لي في الكومنتات عشان اعرف برضو رايكم. كنت برجع بقى طقم البهارات ده جميل قوي يا جماعه، بجد مريحني قوي من ساعه ما جبته، فلو لقيتوه قدامكم اشتروه على طول. جيت بقى هنا رجعت بس كل حاجه مكانها. هرجع ده كده من على الحرف يبقى قريب من البوتاجاز، وهحط ده هنا كده جنبه، وحطيت الكوستر ده بقى وحطيت عليه الفوزة، ورجعت دي مكانها. خلاص كده الجنب ده خلص بقى زي الفل، وعلقت دي كمان مكانها. جيت بقى هنا الجنب بتاع الحوض ده وفوقيه، قلت اغسله برده كده واشطفه كله بالميه كده عشان يبقى خلصت الجنب ده. ابدا بقى اعمل الجنب التاني وخلاص الجنب ده يبقى نضيف. هبدا بقى كده اكب الميه عشان انزل الصابون كله. طبعا كنت قايل لكم قبل كده على موضوع الالمونتين ده. لو انت عندك الدولاب الالمونتين بتاعك بتحسيه على طول متغير ومش بينضف، جربي تعمليه بملمع الازاز اللي هو الجلانس. بطريقتي هتعجبك قوي، هتدعيلي. ببدا بقى ارش عليه كده وامسحه. انا جربت له كذا طريقه يعني عشان انضفه بيها، بس ما حسيتوش بينضف وبيلمع غير بالجلانس بتاع الازاز. هبدا بقى كده احط كل حاجه مكانها، وابدا جيت بقى على الرخامه التانية. ابدا كده اشيل كل اللي عليها عشان برضو اغسلها كده عشان ارص الحاجه فيها على نضافه. خلاص كده فضيت الرخامه كلها. هبدا بقى اغسل كده الحيطه والرخامه. انا طبعا مسرعه الفيديو عشان مش عايزه اطول عليكم، فشلت كده كل حاجه وغسلتها كويس. هبدا بقى امسحها بفوطه عشان بقى نرجع بقى كده كل حاجه مكانها. خلاص كده يعتبر قربت اخلص، ما فاضليش حاجات كتير. بقى كده برجع كل حاجه كده مكانها. وحطيت بقى السكاكين هنا مكان طقم البهارات الاول، يعني البهارات الاول كان هنا والسكاكين كان هناك. انا غيرت وبوريك كده باقي المطبخ خلاص نضيف مفيش فيه اي حاجه. يا ريت بقى يكون عجبك الفيديو. لو عجبك الفيديو متنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناه. انت خلاص خلصت المطبخ اهو زي ما انتم شايفين بقى زي الفل. طبعا انا شلت السجاده ومسحت تحتها، بس طبعا عشان هي تحت التلاجة فما عرفتش اصورها معاكم، شلتها وعملت تحتيها. وادي المطبخ خلاص اهو زي ما انتم شايفين بقى زي الفل الحمد لله. يا رب بقى يكون الفيديو عجبكم.